جبرت في يدي ورقة، قلت نكتب لحياة الزنقة، حياة الزنقة دموع براءة فيها مألقة. جيت نحكي على الواقعية، على المجتمع الفاشل، جبرت طريق محفرة اللي تامة فيها مأمل. واش نبدا بالفقر والقمع اللي في بلادي، أولا نكذب ونقول مزيانة مش حال هادي؟ إذا كان كلامي كيجيك عادي فاضل الوضع بقينا، حكم منتينا جل طلع وشني قدينا، تحت ردم مهدم ساكنين تحت منه أمة، تحت الهامش المجتمع كامل مألم في عا يخدم، هو الواقع في بلادي مهدم، السرقة والنفاق هاد الدولة عمرها تقدم. شوف شحال من حوتة في وسط الماء ماتت بسكاتة، المستقبل مفقود والناس باقا تساهم بصوتها، الفقر التمرد السرقه والبطاله، الثوره والقمع عاملين فاد بلاد مهزله. جيت ندوي على طبقه اللي سامي راسهم هما، ندافع على اللي بحالي وبحالك طايحين في بلاد كومه. شكون هما؟ هما الحكومه حاكمين نفوس وفي نمره الدين اللومه. حلمك ضاع لحقاش باك ماشي فلان، زارك فات لحقاش بلاد ما كاين ميزان، اذا جيت نحصي اللي فات غادي نبقى في خبر كان. شكون سبب هاد الفيلم اللي ما عنده عنوان؟ سيناريو مكتوب ولا فيكتيم شادين الادعاء، حياه ضيعه باللحوم شيعه، غرست بيدي ورده دبله بين قبور الروضه، طلعت بابا سودة باللحوم نضت فوضى، نزلت افكاري بالدين وقطع على الحروف، عانيت كتير كان سببي هو الظروف، مدادي باقي دم احمر في قلبي من الكوزين، سيوف شلا افكار في عقلي خلوني في بلادي متلوف متلوفة. ولا نهار اصبحت فرحتي نهار على نهار، وفين مشى صوتك وصوتي، وعود كتيرة باقي غادين في نفس السيرة، عنوان بلادي وكلت خيرة فيها خيرة، صبيان ايام اجيال كاملة ماتت، ارواح جدتنا وشمطات الصحراء كاع ما فاتت، علاش دمعة واحدة ما بلادي قلبي يتألم، وعلاش الشاب